DZ ها هبلني تمك هبلني لا ايدن ايدن هاي نعاود دخلتها ايدن. ها هو ايدن ايه. عن اللوطة. ها هو شو ايدن شو عجبك؟ وعن اللوطة. عند اللوطو ورا اللوطو. هيا ça y est c'est bon. بغيت نقلع لها شوية نقلع لها الحرنه. هيا عجبك؟ c'est bon؟ او ايدن ها كنا نجيو هنا في ايدن واحد الوقت او mais كنا des jeunes، كنا نجيو نريحو هنايا نقصرو هنايا. وقت فات سهرة الليالي سهرة الليالي سهرة الليالي خلالي داري. ولا l'agent sécurité نعرفها اللي لقيتها هنايا. اي قلت لها توفيق راه مهبلني على ايدن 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 ندير لك petit tour. هذه الثالثة وانا ندخلها صاي كان صغير في واحد العامين ولا دخلته. ها شتا او شباب ايدن شباب ايدن شباب. قلت لكم جبتها واحد 2 ans ولا جبتها ولا العام اللي فات والله ماني عاقل. المهم دخلتها واحد 2 fois ولا. وحبيبي ياسير واه نقي ايدن ما شاء الله. اي نطلعوا نقضوا taxi numéro نجيبوا فيصلو. ياسير روحوا مع ياسير. زعما قال لكم ها راه ياسير، شوفوا ياسير ها راه وراه ياسير نيشان ياسير واه. انا مع فيصلو، ها انا جبنا فيصلو. توفيق راه فرحان، فيصلو فرحان، فيصلو راح المستغاليم وحوس ما داناش معاه. اش هاد بغيت نقول لكم قبيلة نسيت باش نجبد لكم عليها. كي تقهوينا قبيلات في مرحبا دو في ميسكم. شحال شربت انا؟ شربت نسبريسو. شحال خلص عليا يا سيدي؟ غير تخيلوا معايا هادي وقولوا لي نتوما في التعليقات 25000. هيا est-ce que تما وين كنت انا؟ كنت بالك حسبت روحي قعدت النوم، قلت بالك راني كنت في ساسي يعني قبل البحر ولا كنت في الطريق تاع الشيار. 25000 est-ce que c'est normal un café 25000؟ C'est pas normal. هادو هبلوا، هادو les gens هادو deviennent fous les DZ هبلوا هبلوا، بغا يهبلونا معاهم يا معايا. قهوة ب 25000 طريق الشيار، راك فاهم نفسك كيفاه. ما كنتش Vue sur Mer ولا Vue sur Mer ومداري انا ريحت انا في les endroits شابين وكلش تلقاها 20000 ولا ماشي ب 25000. C'est du n'importe quoi. الناس هبلت والله، الناس هبلت. صباح حبيبي، صباح حبيبي. عاود perroquet راه معايا، perroquet راك شباب خي ما شاء الله على ودي، راك شباب خي على les artistes خي. Les artistes خويا. كي نديرو؟ نطلعو نفطرو، نطلعو نلعبو. نفطرو وين نفطرو خي؟ نفطرو على البيتزا. البيتزا ولا بيتزيريا؟ بيتزا ولا بيتزيريا نيشان بيتزيريا. وين وهادي لا هذا ما عادش نولو عندها هنا، هذا الطالينا ذاك النهار لا جا نعاودو نولو عند واحد الطالينا. كي والو الطاكوس تاع شراك باغي تاكل؟ انت شراك باغي تاكل؟ دير كفتة مع اللحم mix mix خليها من بعدها تعرق. اي صح. شراك باغي تاكل انت؟ ليش كنت تاكل؟ وين هي؟ طريق تلاغ ولا كاينه هنايا بيتزيريا شابه هنا في طريق الغزلان؟ طريق الغزلان. خليناها عند هذه تاع اميغوس. وين اميغوس هذا؟ اميغوس وين؟ جاية هنا في la primaire ولا وين؟ غير منا بعيدة؟ هيا روح، هيا روح اميغوس، اميغوس روح عند اميغوس. توفيق هيا اميغوس توفيق. فيصل غادي يخلص علينا. توفيق غادي يخلص، توفيق هو اللي يخلص. اقلام ملونة شي زعر اميغوس. الله شو قدامك؟ تبر راسك تاكلوا صحراء، تاكلوا صحراوي؟ بركانه لا ولا ما تعجبكمش. هذا c'est vrai، هذا c'est restaurant، c'est un restaurant يبيع الزفيطي ويبيع الريطيطي. ها تبغي الزفيط؟ لا لا تاكل بصح ولا ندخلوا ناكلوا. ماشي الذوق تاكل. تاكل الزفيطي؟ صح؟ ايا روح ندخلوا، ايا روحوا. لا شوف انتوما، انا ناكل، انا تاكل، نبغي الزفيطي ونبغي هذا الشخشوخه ونبغي هذا الخلوطه. خليت نهار واحد اخر. خليتها نهار واحد اخر. على بالي بلي ما تبغوش، على بالي بلي. انا دايرين زعما كي نقولوا هذه. واه، كيما تبغي هذا ما ياكلش الزفيطي، انت تانيك على بالي بلي ما تاكلش الزفيطي وهاد الصوالح. ناكل الحاجب. ها حاجب حلوين وحارين. ناكلوا، انا نبغى الحار. هيا صاي، كيما تبغي ناكل، تاكلوا هنا، تاكلوا هنا عند هذا ولا تاكلوا وين قلت لي انت غادي تروح؟ كيسموه قلت لي؟ امينغوس. اميغوس. امينغوس mexicain هذا، sombrero، sombrero. وين جاي هذا؟ هذا دلوقتي بصح. معليش، تاكلوا اللي تبغوه، بابا كيخلص، انا خلص. واه. جاتهم السلعة غالية. جاتهم سلعه غاليه. هي وريني غير وين وانا واه. قال لك شاه، قال لك ناكل مع البيتزا. قال لك ناكل بيتزا. فيصل كي هو ي décider، فيصل هو يدينا، راه داينا، حنا ما نعرفوش هاد منا، فيصل هو اللي يعرف منا، هو اللي كبر منا يعرف منا. يا خي حنا ولاد فيلاشير يا. نعرف la primaire، نعرف خير. فيصل يعرف la primaire، ها يعرف منطقة تاع la primaire تاع فيصل. قول له بيك بخوك خيي كورته ها باوتشوماطا ولا باوتشوغاري. فيصل يضرب، فيصل والله لا يضرب ولدي حار. ها بلعه. مبلعه. ها هي. وين راها؟ هذيك. هذه هنا ما يخدموش على رواحهم هنا بابسه، خاطيهم ال restaurant، خاطيهم الصوالح. تاك غادي نديرو، خلي بابا ي décider، غادي نديكم انا واحد ال restaurant فيه هذا الهامبورغر وفيه هذا الخلوطه اللي راكم تبغوها انتم. عندكم génération تاع دروك تاع les hamburgers وكش، وكون دخلتكم زفيطي على بالي بلي ما تاكلوش زفيطي وما تاكلوش هاد الصوالح. alors تاك غادي نديرو. انا في بغيت نبدل شوية زعما. واه تاكل نولو عندها تاكلو؟ ايوا. هيا روح نولوه، هيا روح، هيا ما انا تجيني مليح، هيا نولوه. en fait كون تولينا خاطر هذاك ال restaurant بلع هذا. alors قال لك فيصالو ديت عليه خاطر الحاجب، راه جا في قلب الحاجب، غادي نولها خاطر فيصالو. نذوقوا شوية. ذوقوا شوية محاجب حلوين وحارين ولا مع ها؟ حارين. حارين. هيا روحي. معاك الزفيطي. وانا الزفيطي زفيطيني، انا نبغي شخشوخه. نبغي شخشوخه، نبغي دوباره، bon ديباره، انا نبغي دوباره يا ها. هيا روح، هيا روح نضربوا تقليدي اليوم. انا باغي ذوقت انا الزفيطي معاك. ضرب معايا الزفيطي؟ شوفوا زعما عندنا زفيطي زفيطي، انا كليتها زفيطي مش عارف كليتها في بوسعاده ولا مش عارف. تاكلي؟ شايف؟ تاكلي؟ كليت زفيطي، كلش كليتها انايا، باباك ياكل، باباك ياكل كلشي ياكل، ما ياكلش غير الخروف. واش تاكلها هنا؟ كاين واحد ثاني كيما هذا، حانوت كيما هذا في الروشي يبيع التقليدي. on va voir، ماشي on va tester. هيا testez معانا DZ، قول لهم كراكم les DZ، كراكم les DZ. توحشتوا فيصل؟ DZ DZ، نديكم معانا تضربوا معانا الشخشوخه. يضربوا معانا شخشوخه. ناكل معاك. تاكل معايا، ياكل معايا ولدي، تاكل. شوف فيصل كل اللي تبغي، اللي بغا فيك جا في قلبك كلها صحيح حبيبي، اللي بغاها ولدي خير اللي تبغي. ولدي باغي تجرب هذه البلاصة. باغي تجرب هذه البلاصة. نجرب هذه البلاصة وبين نجرب هذه البلاصة، كلوا اللي تبغوا، اللي بغاها ولدي شوف ياكل اللي بغاة ولدي. حار حار زفيطي فيه حار. دوك نسقسوه، اروح شو سقسوه. زفيطي يجي فيه كي تبيدو، ديرو كي تبيدو. شوفوا déjà شتا عنده من نوع، من نوع أضرار. يدخل. déjà نشمو ريحة شابة. أي روح وين ريحة؟